مرحبا. اليوم ان شاء الله نكمل معكم اكزام ديال 2020. نخدموا واحد الحاجه جديده اللي هي كيفاش نكومبوزي واحد الاليمون سامبل دون ار. الميثود رقم 3 خدمنا الميثود الاولانيه والميثود الثانيه، دابا هذه هي الميثود رقم 3. اذا اش عندنا جوج اكس موان 2 سور اكس او كاري بلس اكس بلس 1 اس 3. ياك اذا دابا اش عندي لتحت اكس او كاري بلس اكس بلس 1 والفوق عندي جوج اكس اس 6 موان 2. اذا الاس ديال اكس او كاري عندي جوج وهنايا عندي 6. علاش اسيدي مانمشيش انايا وندير له القسمه الاقليديه؟ نجي ندير له القسمه الاقليديه باش تكون عندك شي حاجه، مثلا عندك اكس او كاري ولا اكس اس 3 بلس اكس بلس 1 اس 5 اس 6 اس 70 ياك، وعندي الفوق شي جوج اكس اس 6 ولا جوج اكس اس 7، وعندي هاد الفوقاني هذا كبر من اللي لتحت. نشد هادشي اللي كيروس ونقسمو على اللي الفوق. ها كيفاش ندير؟ اذا عندي جوج اكس اس 6 موان 2 غنشدو نقسمو على من هادشي اللي الوسط. ها هو هادشي اللي الوسط. اذا اكس او كاري بلس اكس بلس 1. نجيو نشرح عادي. اذا دابا فاش خصني نضرب في جوج اكس اس 4. جوج اكس اس 4 فوا اكس او كاري هي جوج اكس اس 6. جوج اكس اس 4 فوا اكس اش يساوي ليا؟ هي جوج اكس اس 5. جوج اكس اس 4 فوا واحد يساوي ليا هي جوج اكس اس 4. جوج اكس اس 6 موان جوج اكس اس 6 ياك، هادشي هادي مع هادي. اذا عندي موان جوج اكس اس 5 موان جوج اكس اس 4 موان 2. دابا فاش نضرب في موان جوج اكس اس 3 باش نوصل لهاد موان جوج اكس اس 5. اذا موان جوج اكس اس 5 موان جوج اكس اس 3 فوا اكس اش تساوي ليا؟ هي موان جوج اكس اس 4 موان جوج اكس اس 3. اذا موان جوج اكس اس 5 موان في موان جوج اكس اس 5، هادي مع هادي تساوي ليا زيرو. اذا وعندي موان جوج اكس اس 4 موان مع الموان بلس. اذا هادشي لي هادي مع هادي اذا اش تبقى ليا؟ موان مع الموان تعطيني بلس، تبقى ليا جوج اكس اس 3 تبقى ليا هادي موان نزال. دابا فاش نضرب في جوج اكس في اكس او كاري تساوي ليا جوج اكس اس 3. جوج فوا اكس هي جوج اكس او كاري بلس جوج اكس. اذا موان هادشي مع هادشي، اذا تولي لي هي موان جوج اكس او كاري موان جوج اكس موان 2. اذا دابا فاش نضرب غير في جوج، في موان جوج. اذا موان جوج في هادشي اش يساوي لي؟ هي موان جوج اكس او كاري موان جوج اكس موان جوج. اذا هادشي اش يساوي لي؟ اذا هادي مع هادي وهادي هادشي اللي مع هادي. اذا عندي موان 2 وموان وموان. اذا اش بقى لي هنايا؟ هي واحد. دونك اش نجي شنو قلنا دابا؟ هادي هاد جوج اكس اس 6 موان 2 ولات ليا كتساوي ليا هي اكس او كاري بلس اكس بلس 1 فوا هادشي فوا هاد كيو بلس ار 1. اذا نشد عندي اف دو اكس اش تساوي ليا؟ كتساوي ليا واحد سطر كبير. اش كتساوي ليا؟ هي اكس او كاري بلس اكس بلس 1 ياك، عامل لي جوج اكس اس 4 موان جوج اكس اس 3 بلس جوج اكس موان 2. هادشي ها هو كيو. اذا بلس واحد. اذا مبقاتليش كتكتب لي على هاد الشكل ولا كتكتب لي على هاد الشكل هذا سوغ هادشي اكس او كاري بلس اكس بلس 1 اس 3.
دابا نجيو نفرق هادشي، نفرقو عليهم. اذا نفرقو، اذا غتولي لي اكس او كاري بلس اكس بلس ان عامل لي جوج اكس أس 4. اذا جوج اكس أس 4 موان جوج اكس أس 3 بلس جوج اكس موان 2 سور اكس au carré plus x plus 1 3 ياك بلس هاد الواحد هذا نبقى نسميتو انا نفرقو عليه. اذا غيولي لي هي واحد سيغ شنو اكس او كاري بلس اكس بلس 1 3. اذا دابا هذا راني تهنيت منو دابا، ونجي لهنايا اش نلاحظ هادي واش منختزلش واحد لا. عندي اكس او كاري بلس اكس بلس 1 أس 3 هي اكس او كاري بلس اكس بلس 1 فوا اكس او كاري بلس اكس بلس 1 او كاري. اذا هادشي لي هادي مع واحد الوحده كاين هنايا. اذا اش تولي لي هادي تولي كتكتب ليا على شكل جوج اكس أس 4 موان جوج اكس أس 3 بلس جوج اكس موان 2 سور قلنا هادشي من هنا وحده. اذا جوج بلس اكس بلس 1 او كاري بلس 1 سور اكس او كاري بلس اكس بلس 1 أس 3. دابا اش ندير؟ باقي نولي نعاود نزيد نفرق. علاش؟ عندي هنايا اكس او كاري وعندي هنايا أس 4. اكبر حد هنايا الاس ديالو هو 4 وهنايا عندي جوج. اذا نولي نعاود نشد عاوتاني هادشي فيه الحساب بزاف. اذا اش نشد عندي هاد جوج اكس اللي الفوق جوج اكس أس 4 موان جوج اكس أس 3 بلس جوج اكس موان 2 مقسومة على من على اكس او كاري بلس اكس بلس 1. اذا فاش نضرب في جوج في اكس جوج اكس او كاري. اذا هي جوج اكس أس 4 جوج اكس او كاري فوا اكس هي بلس جوج اكس أس 3 جوج اكس فوا واحد بلس جوج اكس او كاري. اذا هادشي جوج اكس مع جوج اكس هادشي هادي غتولي لي هي 4 اكس أس 3 موان 4 اكس أس 3 هنايا موان جوج اكس او كاري بلس جوج اكس موان جوج. فاش نولي نعاود نضرب دابا في موان 4 اكس. اذا موان 4 اكس غنضربها في هادشي. اذا موان 4 اكس أس 3 اذا موان 4 اكس او كاري وهادشي تا هو نعاود نشرح هي موان 4 اكس. اذا نجي نقسم. اذا موان 4 اكس أس 3 موان 4 اكس أس 3 هادشي. اذا موان جوج اكس موان و موان بلس. اذا تولي لي هي جوج اكس او كاري. اذا جوج اكس موان و موان هادشي غيعطينا بلس. اذا تولي لنا هي بلس 6 اكس موان 2. فاش نضرب دابا غير في جوج. اذا جوج في اكس هي جوج اكس او كاري جوج فوا اكس. اذا هي بلس جوج اكس وجوج فوا جوج هي جوج. اذا نجي لهنا ندير والو. اذا هادي غنقص على هادي. اذا هتمشي لنا. اذا 6 اكس موان جوج اكس اشولي لي هي 4 اكس موان جوج وموان جوج هي موان 4. دابا نشد. دابا هادي بقات لياش تكتب لي على هاد الشكل ولا كتكتب لي على هاد الشكل اكس او كاري بلس اكس بلس 1 فوا هاد كيو فوا هاد ار 1. اذا نجي دابا ونكتبها.
اذا هاد اف دو اكس اف دو اكس ولات ليا تكتب ليا على شكل اذا اكس او كاري بلس اكس بلس ان عامل لي جوج اكس او كاري موان 4 اكس بلس 2 ياك بلس 4 اكس موان 4 ياك سور اكس او كاري بلس اكس بلس ان او كاري ياك بلس هادي اللي خرجناها في الاولاني. هادي مكنقيسهاش، هادي كنولي نعاود نحطها نيشان. علاش؟ حصلت الحل ديالها صافي. بقى عندي فين نزيد نبسطها. هادي هي واحد سور اكس او كاري بلس اكس بلس ان و3. دابا نجيو هادي ونولو نعاود نفرقها تاني، ندير نفس الخطوه اللي درت فوق هادي ونفرقها. اذا هادشي لي واحد اكس او كاري بلس اكس بلس ان مع هنايا اش بقى ليا هي جوج اكس او كاري موان 4 اكس بلس 2 سور اكس او كاري بلس اكس بلس 1 ياك بلس هادي عاوتاني نقسم على هادي هي 4 اكس موان 4 سور اكس او كاري بلس اكس بلس 1 au carré plus 1 sur x au carré plus x plus 1 أس 3. غنبقى غادي مع هاك بحال هكا حتى ما تبقاش هادي. إذا هنايا عندي x أو كاري وهنا عندي جوج x أو كاري. إذا باقي عندي حق نزيد نقسم. إذا نزيد نقسم عاوتاني، نزيد ندير القسمة الإقليدية. إذا جوج x أو كاري موان 4 x بلس 2 عندي x أو كاري بلس x بلس 1. إذا فاش نضرب غير في جوج في x أو كاري هي جوج x أو كاري. جوج فوا x هي بلس جوج x. جوج في واحد هي جوج. إذا نجي عاوتاني وندير ناقص. إذا هادي مشات لي مع هادي، عندي ناقص 4 x ناقص جوج x اش ولي هي ناقص 6 x. وعندي جوج موان جوج إذا زيرو. إذا اش تساوي لي؟ إذا دابا نجي تساوي لي هادي اش تولي؟ إذا اف دو اكس اش تساوي لي؟ تساوي لي إذا هادي ما بقات لياش على هاد الشكل، ولات كتكتب لي اكس او كاري بلس اكس بلس 1 فوا هاد جوج فوا هادشي. إذا ولات ليا هي اكس او كاري بلس اكس بلس 1 ياك فوا هاد جوج موان 6 اكس ياك سور اكس او كاري بلس اكس بلس 1 ياك بلس 4 اكس موان 4 ياك سور اكس او كاري بلس اكس بلس 1 او كاري. هادي ياك صافي، حيت هادي سالينا منها ما نوليش نعاود نقيسها صافي. والاخر اللي خرجنا في الاولاني اللي هي 1 سور اكس او كاري بلس اكس بلس 1 و3 ياك. دابا اش تساوي لي دابا؟ عاوتاني دابا نشد هادي ونبقى نختزل هادي نفرقها عليهم. اذا اش تساوي لي؟ هي اش بقى لي هنا غير جوج. علاش؟ اكس او كاري بلس اكس بلس 1 فوا جوج هادشي لي مع اكس او كاري بلس اكس بلس 1 هادشي لي هادي مع هادي غتبقى لي غير جوج ياك موان 6 اكس سور هادشي. علاش؟ حيت خصني نفرق عليهم جوج بلس اكس بلس 1 بلس هاد 4 اكس موان 4 سور اكس او كاري بلس اكس بلس 1 au carré plus 1 sur
اكس او كاري بلس اكس بلس ان و3. وحنا نكونو بسطناها دون ار. هذه هي الطريقه الثالثه كيفاش نكومبوزي واحد الاليمون سامبل دون ار. ها كيفاش خرجت. ولا لاحظتوا قلنا دابا حنايا في الميثود الاولانيه اش قلنا مثلا كتعدي هي لتحت اكس او كاري، اكس او كاري بلس اكس بلس ان و3 اش تساوي لنا؟ تساوي غنبقاو غادي حتى نوصلوا لها. اذا شنو كانت تساوي لنا؟ هي اكس او كاري بلس اكس بلس ان، هذه لاندا ان ياك. لاندا دو تساوي هي اكس او كاري بلس اكس بلس ان او كاري، هذه هي لاندا دو. ونوصلوا للاندا 3. اذا هاني خرجتها، ولكن ما خرجتهاش بهذيك الميثود، خرجتها بميثود جديده. فهمتيني؟ خرجتها بميثود جديده. وباقا واحد الميثود اخرى ان شاء الله نخدمها معكم في الفيديو الرابع الثالث. ونخدم معكم عاوتاني كيفاش نكومبوزي واحد اليمون سامبل دون سي، نكملو من دون ار وندوزو لدون سي. وبهذا نكونو كملنا الجبر وتدخل الامتحان تجيب 15 ديالك 16 ديالك. لا تبعتي مزيان راه تجيب 18 20 راه ما تجيبهاش الصاد. نهضر معاك دابا مكذبش عليك.